اللي باغي يخدم ينوض يخدم. يخدم هذا الشعب الكريم. اللي ماش باغي يخدم معليش، يطلب السماح ويستأذن ويروح، الله يسهل عليه. هذا الكلام هذا مفهوم. رد لي، رد لي، رد لي، ما خلي لي الفيديو، خليه. الكلام هذا اللي قاله السيد الرئيس مفهوم بسيط، ما يحتاج لا تأويل لا تحليل لا والو. اللي يحب يخدم اطلق. اللي باغي يخدم ينوض يخدم. يخدم هذا الشعب الكريم. اللي ماش باغي يخدم معليش، يطلب السماح ويستأذن ويروح، الله يسهل عليه. الكلام هذا من موجه للمسؤولين مركزيين ومحليين. يا جماعة، الكلام هذا موجه للمسؤولين مركزيين ولا محليين، ما سماش، موجه للجميع. اللي حاب يخدم ينوض يخدم، اللي ماكش حاب ماشي تشد لنا ال poste وتضيعنا. مسؤول مركزي ولا محلي، والي، مدير تنفيذي، وزير، مدير مركزي، إلاك حاب تخدم، تخدم هذا الشعب، تخدم هذه البلاد، تخدم على روحك، راك تاج فوق ريسانا، راك جزائري فوق ريسانا. إلا ماكش حاب تخدم، هاو يقول لك الرئيس روح خلي بلاصتك لواحد خدام. كاين ناس ما نعرف لا فهموها ولا ما حبوش يفهموها، ولا فهموها وداروا روحهم ما فهموها، ضاربين النح. كيفاش نقولوا احنا حمزه؟ كيفاش نقولوا؟ مطفين الضوء، حاكم ال poste، حاكم المسؤوليه، وكل خطره شد الميكرو والدنيا دايرة به، ونديروا السمانه الجاية وغدوه و400 الف و500 مليون ونديروا هذيك ونديروا، والصح ما كانش غير الهضره.